يهمك فيه اموت ولا اعيش؟ ده كلام ملكش تسألني فيه. وهتقولي ايه؟ ده اللي بيتغير اكيد بيبان عليه. يهمك فيه اموت ولا اعيش؟ ده كلام ملكش تسألني فيه. وهتقولي ايه؟ ده اللي بيتغير اكيد بيبان عليه. مين اللي قدامي؟ ده واحد معرفوش، ما بقتش اخاف عليه اسيبه او اجرحه. عشاق كتير اتقابلوا عادي ما كملوش، وهو كل واحد يعمل اللي يريحه.